اوعى تنسى حركات الجدعنة اللي اتعملت معاك. اوعى تنسى لناس وقفت جنبك. اوعى تنسى لناس جدعان ولاد اصول عملوا معاك حاجات جميلة. مش عشان موقف معين واحد تنسى لحد جميل واقف جنبك، وناس ما يتعوضوش وما تلاقوهمش كتير. ناس عملت معاك موقف جدع، من فضلك ما تنساوش. عملوا معاك خير، من فضلك ما تنساوش. لا، موقف تاني غصب عنهم حصل منهم، من فضلك بلاش تجيب القديم والجديد. فكروا شوية، مش عشان حاجة، عشان الناس دي ما بتتعوضش، عشان الناس الجميلة ولاد الأصول دي ما بتلاقيهمش كتير، عشان فعلا لو لقيت ناس جدعان يقفوا جنبك بيدوك عطاء كبير، من فضلك اتمسك بيهم، او على الاقل بلاش تقل معاهم. اتفقنا؟